السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هاد la vidéo غادي نشوفوا واحد المثال ديال les examens اللي كيتعطاو بالنسبة لل Word. Donc عامة les questions كيكونوا على هاد الشكل هذا. بالنسبة للسؤال الأول كيقول لك عاود تكتب يعني ال texte اللي عطاك هو يعني ال prof ديالك. بالنسبة لهنايا خاصكم انهم تضبطوا، تحاولوا تضبطوا شي شوية مثلا يعني الطريقة باش كتكتب في ال clavier انه تكون سريعة شي شويه، لانه بالخصوص الناس دابا الاغلبية انه كيتعامل يعني ب portable فاش كيدوز اكبر وقت، وكاينين اللي ما حافظينش يعني الحروف ديال ال clavier فين كاينين بالضبط، وغيلقى انه عنده واحد المشكل يعني غيضيع بزاف ديال الوقت. هذا بالنسبة للسؤال الاول. question الثاني كتقول لك مثلا انه داك ال titre اللي معطيك انك تحدد ليه واحد النوع ديال الخط معين، كيكون واحد الخط من هنايا، ولا قال لك واحد السمية ديال شي خط ما غاديش تمشي يعني وتبدا تقلب عليه واحد بواحد بحال هكا، ولا يعني عطاك واحد البوليس مثلا هنايا مثلا بادي ب R، كتجي هنايا directement كت clique على هاد ال flèche هذا الصغير وكتكتب R مثلا، وهنايا غادي يعطيك جميع الخطوط اللي هما بادين ب la lettre R، يعني كتكتب ديك السمية اللي عطاك هو كتكتبها directement هنايا وكتمشي ليه، يعني ما تضيعش وقتك تبدا تقلب على النوع ديال الخط هذا. يعني هادو هي اشارات باش تحاولوا انهم دوزوا l'examen ديالكم يعني بواحد الطريقة مزيانه. و la taille كتحدد la taille، كيقول لك حدد la taille هنايا. الاشكال اللي كيكون هنايا انه مثلا كيعطيك la taille تكون 16.5، ملي غنجي لهنا ما غنلقاش 16.5، عندي 16 18. شنو كندير؟ راه ممكن نكتبها هنايا، مثلا غن sélectionner هاد 18 هادي وغادي ندير 16.5 وندير entrée، ويعني كتولي عندي 16.5. Puis يعني ومن بعد غادي تخلي داك مثلا داك ال titre في ال centre، يعني كتجي لهنايا وكدير centrer. Après كيقول لك ال texte مثلا كذلك تكتبها بواحد النوع ديال الخط، كذلك كتمشي كتقلب عليه من هنايا وكتحددو. و la taille كذلك 14.5 مثلا، ما كتلقاش 14 كتكتبها هنايا 14.5. Définir يعني هنايا interligne، هنايا بالنسبة راه هاد الامور كلهم فايت شرحهم في فيديوهات اللي هما سابقين. هنايا interligne espacement de paragraphe، بالنسبة الى بيتي واحد l'espacement ديال ال paragraphe غادي تمشي ل création، وهنايا عندك espacement de paragraphe، ومن هنايا كتحدد l'espacement ديال ال paragraphe اللي باغي. Donc هنا كنحاول نشرح الامور اللي ما كناش شفنا في سميتو يعني في الدروس اللي دوزنا من قبل. عاوتاني مثلا question اخر، question 5، هنايا كدير واحد tabulation au début de deuxième paragraphe. Donc بالنسبة راه كنت شرحت لكم في الفيديو فاش كيكون عندنا يعني فاش شرحت la règle يعني هاد المسطره هادي، وهضرنا بالخصوص على tabulation هنايا وكيفاش كنتعاملوا بها وشنو هو الدور ديالها. بالنسبة لل question الثاني insérer le symbole، معني كيحدد لك واحد ال symbole تبدا تقلب عليه، وقلنا انه دائما هذه خذها يعني من غير ما تفكر، مع تشوف insérer le symbole، insérer image، insérer tableau، شي حاجة directement كتمشي لهنايا insertion، راه هنايا فاش غادي تلقى. Donc بالنسبة لل symbole insertion symbole، وغادي تقلب على symbole اللي انت باغي. بالنسبة l'en-tête، ال question السابع كيقول لنا l'en-tête راه كنت شرحتها من قبل. L'en-tête سواء يا اما كت cliquer deux fois هنايا وكتكتب l'en-tête ديالك، او لا كنمشيو l'insertion وكنجيو هنايا l'en-tête وكنختاروا النوع ديال l'en-tête اللي حنا باغيين. وهنايا قال لنا انه غادي تكتب فيها examen Word في l'en-tête. ال question الثامن pied de page، وقال لك هنايا غادي نكتبوا في la gauche informatique و la partie droite غادي نكتبوا فيها examen. Donc la même chose كنجيو هنايا ال pied de page، يا اما كن cliquer يو deux fois ونكتبوا، او لا غنمشيو l'insertion وغنجيو لهنايا pied de page. لكن هنايا كاين واحد الامر قال لك انه يعني في la partie gauche غنكتبوا informatique وفي la partie droite غنكتبوا examen. وإلا جينا وكليكينا هنايا وكتبنا مثلا هنايا informatique وبغينا نكتبوا شنو قالوا لينا اخر، informatique، وفي droite غادي نكتبوا examen، ما غاديش تكتب لينا. وهنايا راه كنت شرحت لكم، غترجعوا للفيديوهات اللي من قبل هنايا علاش استعملنا هاد zone de texte باش يبقى عندي يعني كنحركها لاي بلاصة اللي انا باغي. بالنسبة لل question التاسع، قال لنا deux notes de bas de page qui font référence à des pièces jointes. donc هنايا راه فايت شرحتهم كذلك، هاد الامور كلهم فايت شفناهم. بالنسبة لل référence كنجيو هنايا référence وكنديرو insérer une note bas de page، هنايا مناش كنخدموها. ال question 10 قالوا لينا créer un numéro de page qui commence par 15. la même chose في pied de page كنجيو وكنموديفيوها وباش يعني تبدا la page ديالنا من 15. وبالنسبة للسؤال 11 قال لنا enregistrer le document dans le bureau avec votre nom et prénom. donc هنايا كتبقى يعني كان العملية الاخيرة هي كدير l'enregistrement، غادي نشوفوها. donc بالنسبة les questions اللي كيتعطاو يعني عامة غادي تلقاو les questions بحال هكا، شنو ممكن يزيدك يعني الامور اللي وكنا شفناهم، يا اما غادي تخدم ب publipostage وراه كاين الفيديو ديالو خاص اللي شرحت لكم كيفاش انه تخدم ب publipostage. الحاجة الثانية ممكن يقول لك insérer واحد الطابلو، يعني تخدم بواحد الطابلو، ولا même chose راني شرحت لكم الطابلو كيفاش تخدم به، او لا واحد l'image حتى هي شرحتها لكم وكيفاش نتحكموا في l'image وما يبقاش عندنا المشكل ديالها. donc بالنسبة l'enregistrement، قبل من l'enregistrement واحد القضية نردوا ليها البال، انه دائما هنايا في الفوق راه كتكون عندنا السمية ديال هذا ال document هذا، يعني السمية ديالو شنو سميناه، examen Word. donc بالنسبة لينا حنايا راه قالوا لينا سميه يعني سميه بالسميه ديالك والكنية ديالك، ب le nom et prénom. donc بالنسبة l'enregistrement، فاش كنبغيو نديرو l'enregistrement كملنا، غادي نجيو هنايا fichier بحال ما هكا وكنديرو enregistrer sous وكنحددو البلاصة فاش حنايا باغيين يعني نديرو l'enregistrement، ونجيو لهنايا ونديرو bureau et après يعني كنكتب هنايا le nom و ال prénom ديالك، يعني السمية ديالك والكنية ديالك، عندك تكتب nom prénom. هنايا كنخليو ال type يعني الصيغة ديال هاد ال document هذا، واش بغيناه يبقى document Word او لا. هذه مهمه، document Word 97 2003. هذه بالنسبة الا كنتي انت خدام مثلا بواحد ال version، يعني بحال ما حنا دابا خدامين بال Word 2013، لكن الا كان واحد الشخص اخر خدام بواحد ال version اللي هي قديمة ممكن يا اما ما غاديش يتخدم ليه او لا غيلقى بعض المشاكل الا كنتي انت زدتي بعض les options وهو ما عندوش. donc باش تقرا document ديالك في جميع يعني les versions اللي كاينين كت enregistrer بهاد الصيغة هذه. وبالنسبة ممكن انك تخليه PDF او لا format RTF او لا format يعني يولي يكون واحد document اللي هو XML. donc على حسب الصيغة اللي انت باغي. donc من هنايا après كدير enregistrer. نشوفوا واحد الامر اللي مهم هو يعني فاش كنبغيو نديرو imprimer، فاش كنبغيو امبريميو فكنجيو لهنايا، يعني كنبقاو fichier وكنجيو imprimer بحال ما هكا. هنايا كنحددو شحال ديال les copies اللي حنا باغيين. مثلا هاد l'examen هذا انت مثلا باغي تعطيه للتلاميذ ديالك مثلا، فهنايا ممكن يعني دير 30 مثلا باش تخرج لك 30 copies مرة واحده. بالنسبة لهنايا imprimante، هنايا كنحدد l'imprimante اللي عندي اللي يعني اللي مكونيكتيا مع l'ordinateur باش خدام. بالنسبة les paramètres، عندي imprimer toutes les pages، يا اما الا بغيت ن imprimer كاع les pages اللي عندي. مثلا الا عندي واحد ال rapport او لا يعني فيه مجموعة ديال les pages، فهنايا كنقول ليه واش imprimer ليا كاع les pages او لا imprimer la sélection. هادي ما مخدماش عندي دابا. ولا imprimer la page active، يعني ديك اللي هي active هنايا هي اللي غادي ن imprimer. اللي مهم عاوتاني اكثر هو من هنايا كنحدد ليه يعني اشنو النوع ديال الورقة فاش غادي ن imprimer، يعني كنحددها l'imprimante. يعني على العموم يعني الاوراق باش كنخدمو هما A4، يعني كنخليوها A4. بالنسبة les marges ممكن نعاود نحددهم من هنايا، لكن من الاحسن تكون حددتيهم من قبل. وبالنسبة مثلا عاوتاني الا كنتي هنايا هاد page par feuille، هنايا كنحددو واش بغينا كل page، يعني كل page تكون عندنا في واحد الورقة، او لا باغيين جوج ديال les pages يكونوا عندنا في واحد الورقه. وغادي تشوفوا هنايا من خلال هذا نقدروا نقولوا لوغو او لا رمز، يعني من هنا غادي تفهم الامر. يعني جوج هنا، جوج ديال les pages par feuille، او لا بغيتي 4 او لا 6 ولا 8 او لا 16 لصحاب النقله. يعني هاد الادوات هادو راهم مهمين بزاف. اذا هنايا بزاف كنخدموا ب enregistrer، enregistrer sous. اشنو هو الفرق ما بين enregistrer و enregistrer sous؟ enregistrer هي فاش كنكون خدام مثلا وحليت داك ال Word، يعني كان من قبل دار ليه l'enregistrement، يعني enregistrيتو من قبل وجيت و modifiيت فيه شي حاجة ودرت ليه وغادي نعاود ندير ليه enregistrer. بالنسبة ل enregistrer sous هي الا باغي نعاود ن enregistrer في واحد البلاصة اخرى. هذا هو الفرق ما بين enregistrer و enregistrer sous. شفنا imprimer. مهمة exporter. exporter هنايا كنحددو منها مثلا الا بغيت هاد ال Word هذا، يعني هاد الكتبة هادي نردها يعني PDF، هنايا كنجي exporter وكندير créer PDF، كن cliquer عليها donc وكيرد عليا PDF. وهذه نصيحة دائما، الا كنتي خدمتي شي حاجة في ال Word وغادي مثلا باغي تخرجها، خصوصا فاش ما كتكونش عندك l'imprimante في الدار، يعني كتديها للسيبير ولا شي مكتبه، ما تديهاش، ما تديش داك ال document ديالك في يكون Word ولكن ردو PDF، لانه ممكن الى انت قاديتي ال Word ديالك، مثلا نرجعو، قاديتي ال Word ديالك بهذا الشكل، اختاريتي مثلا واحد بوليس معين، les marges حددتيهم بالطريقة اللي انت باغي، لكن فاش غادي يمشي هو، يعني داك اللي غادي يخرج لك imprimer لك يعني الورق ديالك، هو غادي يكون عنده ال Word يعني ما فيهش نفس les marges اللي عندك نتايا او لا نفس ال police، donc بهكا غادي يغير لك ديك الخدمة اللي كنتي خدمتيها انت ولا بالطريقة باش باغي تخرجها. donc دائما حاول انه تخليه يكون هنايا exporter، ديرو بالصيغه ديال ال PDF، بهكا غادي يخرجو كما هو. donc كنتمنى انني نكون شرحت لكم مزيان يعني ال Word وتكونوا فهمتوه، وحاولوا انكم تطبقوا يعني كاع الامور اللي كنا شفناهم، حاولوا تطبقوهم. وبهكا يعني بهاد الدروس هادو اللي هما بساط، راه يعني الناس اللي غادي مثلا غادي يكتب ال CV في سميتو، غادي يكتب بانه كيخدم ال Word في ال CV ديالو، فانطلاقا من هاد les vidéos هادو اللي شرحنا غيولي كاتبها وهو عارف راسو انه عارف مجموعة كبيرة من الادوات، تقريبا جميع الادوات اللي غادي يحتاجها فهو عارفهم حاليا على ال Word، وما يكونش كاتب مثلا ال Word في ال CV ديالو هو ما كيعرف عليه والو. شكرا لكم وكنتمنى لكم التوفيق.